Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour à toutes et à tous dans une nouvelle vidéo pour les élèves de la première année collège parcours international. Dans cette vidéo, on va voir la suite des exercices corrigés de la leçon de la loi des nodes et les lois d'additivité des tensions. Donc في الدرس هذا في الفيديو غادي نشوفوا التتمة ديال التمارين مع الحل لدرس قانون العقد وقانون إضافية التوترات. الشيء هذا من أجل الاستعداد الجيد ونيل العلامة الكاملة في العلامة الكاملة في الامتحانات المتبقية من هذه السنة. إذا غادي ننتقلوا للإكزرسيس نيميرو 3. on a les trois figures suivantes. عندنا figure 1 figure 2 figure 3. في chaque figure عندنا واحد المجموعة ديال لي زانتونسيتي. عندنا ان نو هنايا ان نو هنايا ان نو هنايا. عندنا ثلاثة ديال العقد. دونك pour chacun des cas donne la relation entre les intensités. هنايا في الحالة الأولى عطيني la relation entre E1 E2 et E3. هنايا عاود كذلك وهنايا كذلك. نمشيو للسؤال الثاني. pour figure 1 on a E1 كتساوي 0.5 ملي أمبير et E2 égale 1.5 ملي أمبير. دونك هنا باينة بأن هذه الملي أمبير وهذه الأمبير، يعني هذه وحدة فيهم خصنا نحولوها. نحول واحدة فيهم على حسب السؤال اللي ماشي. كالكولي اي 3 اون امبير. اذا قلت لك اون امبير بمعنى اللي هي بالميلي امبير سنتي امبير ولا ديسي امبير ستحول للامبير، وايضا شي حاجه بالهيكتو امبير كيلو امبير ستحول للامبير. بينما حنا عندنا هنا 0.5 ملي امبير، دونك خصنا نحولوها للامبير قبل ما نبداو السؤال. من بعد غادي نشوفوا العلاقه اللي كنا خرجناها هنايا بوغ لا فيغور 1 ومنها غادي نستنتجوا الغولاسيون اللي غادي نستخدمو هنايا. لا غولاسيون اللي غادي نستخدمو هنايا هي شي غولاسيون يكون فيها اي 3 ايغال اما اي 1 بلس اي 2 ولا اي 1 موان اي 2 ولا اي 2 موان اي 1. دونك انطلاقا من داكشي اللي خرجنا هنا غادي نمشيو ليكزرسيس 4. ليكزرسيس 4 عندنا اون رياليز لو سيركوي سي ديسو. هاد السيركوي هادي افيك اون ريزيستونس، عندنا واحد لا ريزيستونس هنايا اي دو لومب. هاد لي دو لومب اون لي كونسيدير ايدونتيك، غادي نعتبرهم بانهم متشابهين. فوق الكيلو ديال شاكان ديال شاكين عندنا مكتوبه 100 ملي امبير، بمعنى الا بغينا نقيسوا شده التيار اللي كتدخل في هذه خصنا نستخدموا واحد الملتيمتر والكاليبر ديالو يكون كبر من 100 ديال الملي امبير. دونك غادي نمشيو لي كيسيون ديال هذا ليكزرسيس هذا. في السؤال الاولاني on utilise les lois des nodes. On utilise la loi des nodes pour trouver une égalité entre les intensités pour les deux nodes de circuit situés à gauche sur le schéma. غادي نرجعوا لهنايا. ها لي نود اللي هما سيتوي ا غوش سور لي شيما هما هادو. اذا في هذه عندنا اي 1 اي 2 اي 3 خصنا نحددوا شكون هما اللي خارجين شكون هما اللي داخلين لهاد النود هذه. عاود في هذه كذلك شكون هي لانتونسيتي اللي داخله وشكون هما اللي خارجين باش نطبقوا لا لوا دي نود ونحددوا المتساويات اللي خصنا في هذا السؤال. السؤال الثاني سي l'interrupteur K1 est ouvert et l'interrupteur K2 est fermé. Que vaudra l'intensité I1 et I4. دونك هنايا عندنا اذا كانت هذا مفتوح وهذا مغلق شحال غادي تساوي لي هاد اي 4 وشحال غادي تساوي هاد اي 1. غادي نرجعوا للسؤال الثالث. قال لك سي l'interrupteur K1 est fermé et l'interrupteur K2 est ouvert. Que vaudra I1 et que peut-on déduire pour I1 et I4 I5. دونك هنايا اذا كان عندي هذا مغلق وهذا مفتوح شحال غادي تكون كتساوي اي 4 وشنو غادي يمكن لك تستنتج من اجل اي 3 اي 5. نمشيو لا سويت ديال هذا التمرين. La suite, on a l'exercice 4. La question 4. Toujours dans ce même cas, les lombes étant identiques, on mesure I2 égale 98 mA. Quelles sont les intensités I5 et I1؟ إلا قسنا شدة التيار الكهربائي وعندنا لي لومب بحال متشابهين وجبرنا بأن I2 كتساوي لي 98 ملي أمبير، شحال غادي يكونوا في هذه الحالة هذه لي زانتونسيتي I5 et I1؟ دايما غادي تطبق لي لوا دي نود وغادي تحدد لي هاد القيم هادو. Pour la question 5 et le dernier, عندنا هنايا si maintenant K2 est fermé. إذا كانت عندي K2 est fermé بمعنى l'interrupteur le deuxième interrupteur est fermé إذا كان مغلق et que l'on mesure E4 égale 52 mA en admettant que I2 ne varie pas بمعنى I2 كتبقى هي نفسها 98 mA. Quelles sont les intensités E3 et E5؟ شحال غادي يكون كيساوي لانتونسيتي اي 3 اي 5؟ هنايا عاود خصنا نخدموا لا لوا دي نود. دابا بوغ مانون بغيتكم توقفوا لا فيديو تحاولوا تخرجوا التمارين من خلال هذا الشرح اللي قلت لكم، تحاولوا تخرجوا التمارين اي غادي نصحوهم فيما بعد. دابا ننتقلوا للتصحيح. في التصحيح ديال ليكزرسيس نيميرو 3
عندنا l'exercice هو هذا. On a trouvé les trois figures suivantes. On a les trois figures, figure 1, figure 2 et figure 3. قال لك pour chacun des cas dans la relation entre les intensités. هنا قلت لكم par application ديال la loi دي نوتر خصنا نحددوا شكون هما les intensités اللي داخلين شكون هما les intensités اللي خارجين. هنا les intensités اللي داخلين هي I1 et I3 و un seul intensité اللي هي اللي خارجه هي هاد I2. دونك هنايا في la figure 1 عندنا I1 plus I3 هما اللي داخلين égale E2 l'intensité sortant. نمشيو la figure 2. La figure 2 عندنا I1 et I2 هما اللي داخلين هما لا فليش ديالهم مجال داخل et E3 هي اللي خارجه دونك I1 plus I2 égale E3. نمشيو figure 3 عندنا اللي داخلين هما I2 E3 هما فين هما اللي داخلين هي I2 ولكن اللي خارجه هي E3 et I1 دونك I2 هي اللي entrante égale E3 plus I1 les intensités sortantes. Donc, غادي la question 2. Pour la figure 1, de la figure هذا, on a I1 كتساوي 0.5 mA et I2 égale 1,5 ampères. Donc, calculer en ampères A. حسب لي شحال كتساوي I3 بالأمبير. احنا عندنا هاد la relation I1 plus I3 égale I2. دونك عندنا I1 بالملي امبير وعندنا I2 بالامبير. دونك نتوما خصكم وحده فيهم مادام انا طلبت لو ريزولتا تكون بالامبير دونك خصك تحسب لي هاد الريزولتا الاخيره خصها تحسبها بالامبير. دونك مادام عندك هنايا هذه بالملي امبير اذا خصك تخدم جدول التحويلات وتحولها للامبير. غادي ننتقلوا لا كوريكسيون. قلنا I1 égale 0.5 ملي امبير دونك ملي غادي نقوموا بالتحويل ديالها غتجيني 0,0005 امبير avec I1 plus I2 égale I1 plus I3 égale I2. عندنا حنا هاد la relation I1 plus I3 égale I2. Alors I3 égale I2 moins I1. لاخاطش I1 هنا كانت بوزيتيف ملي ردينا للطرف الاخر رجعت نيجاتيف. اذا غادي نعدلو التطبيق العددي application numérique غنجبرو I3 égale 1,5 ampère moins 0,005 ampère. Alors égale 1,4995 ampères. Alors هذه هي الريزولتا اللي غادي تخرج لنا في الاخير. داكوغ اذا هنايا ما عملنا والو طبقنا غير لا لوا دي نوت حلينا المعادله ديالنا حيت عندنا جوج ديال المجاهيل هما هادو عندنا القيم ديالهم. I2 عندنا لا فالور ديالها I2 ها هي فين هي 1,5 امبير و I1 عندنا لا فالور ديالها اون امبير 0,305 امبير. ننتقلوا دابا l'exercice numéro 4. L'exercice numéro 4, on réalise le circuit ci-dessus avec une résistance I2 sur le colonne desquelles on inscrit 100 mA. Donc في هذا l'exercice هذا عندنا هنايا واحد الشيما. في هذا الشيما هذه عندنا هنايا في الاولاني عندنا I1 داخله I3 خارجه I2 خارجه. عاود I1 الى اعتبرنا في هذه النود الثانيه داخله I3 داخله I4 خارجه و I5 خارجه. وعندنا هادوما هما لي كومبوزون ديال هذا السيركوي. تقروا لا كوريكسيون. قالك utiliser la loi des nodes pour trouver une égalité entre les intensités pour les deux nodes du circuit situé à gauche sur le schéma. عندنا هذه الشيما ديالنا الا رجعنا للشيما هي هذه. اذا الا بغينا في هذا النود هذه بغينا نستخدموا لا لوا دي نود شكون هما لي زانتونسيتي اللي هما داخلين اللي هما اونطرون هي I1 ولكن اللي هما سورطون هي I3 اي I2. alors I1 égale I3 plus I2. نمشيو للنود الثانيه شكون هي اللي داخله في النود الثانيه هي I3 دونك I3 égale لي زانتونسيتي سورطونت اللي هما I4 اي I5 اللي خارجين هما I4 اي I5. تبعوا لي فليش. alors pour le premier, on a I1 égale I2 plus I3. Pour la deuxième, on a I3 égale I4 plus I5. Question numéro 2. On a si l'interrupteur K1 est ouvert et que l'interrupteur K2 est fermé. Et là, quand on dit K1 ouvert ou K2 fermé, que vaudra l'intensité I1 et I4. هنايا إذا كان هذا ouvert وهذا فيرمي هذا ouvert بمعنى هذا هو اللي كيربطنا الدار كامله مع الجينيراتور. اذا كان هو مفتوح كل شيء غادي يكون مطفي حتى شي حاجه ما غادي تكون خدامه. دونك لي زانتونسيتي I1 égale 0 et I4 égale 0 et les autres égale 0. هاد لي زانتونسيتي كاملين كيساويو 0.
نمشيو الكيستيون نيميرو 3. سي لانتيربتور K1 est fermé. إذا شدينا هاد الانتيربتور et que l'interrupteur K2 est ouvert. إلا كان هذا ouvert وهذا fermé. دونك هذا ouvert بمعنى I4 ما كتدوشي في هاد البرونش هادي. alors I4 égale 0 et I1 عندها واحد لا valeur. Que peut-on déduire pour E3 et E5؟ إذا كانت هذه كتساوي 0 بمعنى l'intensité de courant ne passe pas dans cette branche. الشدة ديال التيار الكهربائي ما كيمر حتى شي حاجة في هاد لابرونش هادي. alors ديك l'intensité E3 كاملة كتمشي في هاد لابرونش هادي. alors E3 égale I5. في هاد الحالة سي K2 est ouvert donc I4 égale 0. هاد I4 هادي égale 0 et E3 égale I5. هاد E3 كاملة كتمشي في I5. غادي نرجعو دابا للكيسيون 1. قلنا بور الكيسيون 1 عندنا البروميير عندنا I1 égale I2 plus I3 وعندنا في لا دوزيام نوع عندنا I3 égale I4 plus I5. دونك سي I4 égale 0 غادي نعوضو هاد I4 هادي ب 0 alors I3 égale I5. داكشي اللي بقى لنا هنايا I3 égale I5. غادي نمشيو par la suite. عندنا toujours dans ce même cas les lampes étant identiques en mesure I2 كنجبروها هي 98 mA. Quelles sont les intensités I5 et I1? Donc, هنايا في les intensités I5 هادي et l'intensité I1. Donc, si les deux lampes sont identiques, إذا كانوا عندي هاد les deux lampes sont identiques, alors I2 égale I5 égale I3. إذا كان عندنا هذا ouvert وهذا fermé. إذا كان هذا ouvert وهذا fermé, donc I3 كتساوي I5. وبما أن I3 كتساوي I5 وعندنا لي دو لامب سون ايدونتيك alors I5 كتساوي I2 alors I2 كتساوي I5 كتساوي I3 كتساوي 98 ملي أمبير اللي هي 98 ملي أمبير. دونك l'intensité E1 égale 196 ملي أمبير. علاش 196 ملي أمبير؟ حيتاش عندنا في لا برونش I2 كتجوز 98 ملي أمبير وهنايا كتجوز 98 ملي أمبير وعندنا باغ لابليكاسيون ديال لا لوا دي نوت كنجبرو I1 كتساوي I2 plus I5. donc I2 plus I5 sont égaux alors I1 égale 2 fois I2 ou la I1 égale 2 fois I5. alors I1 égale 2 fois I2 I1 égale 2 fois 98 ملي أمبير qui est égal 196 ملي أمبير. مشيو dernière question. عندنا هنايا سي maintenant K2 est fermé. إذا كانت هذه fermé وهذه fermé alors et que l'on mesure E4. حسبنا هاد E4 وجبرناها هي 52 ملي أمبير و admettons que I2 ne varie pas. هاد I2 ما كتبدلش كتبقى كيما هي. donc quelles sont les intensités E3 et I1? donc si I1 égale 52 mA, si I4 égale 52 mA, alors E3 حنا عندنا في هذا النو هذه نطبقوا على la loi des notes. E3 égale I4 plus I5. donc حنا قلنا بأن I5 égale I2 alors I5 كتساوي شحال 98 ملي أمبير et I4 عطيناها هي 52 ملي أمبير. donc 98 زائد 52 كتساوي 150 150 ملي أمبير. donc 150 ملي أمبير هي القيمة المحصل عليها. donc I1 عاود كنرجعوا لهنا باش نحسبوا I1. donc I1 في هاد النود هادي شنو هي كتساوي I1 كتساوي I2 plus I3. إلا حسبنا حنايا I3 بإمكاننا نزيدوها على I2 ونحسبوا I1. donc I1 égale هي اللي انترون كتساوي لي انتونسيتي سورتونت I2 plus I3 كتساوي 98 زائد 150. 98 هي لانتونسيتي دو كورون I5 و 150 هي l'intensité de courant I3. alors I3 plus I2 égale 98 plus 150 qui est égal à la fin 248 mA اللي كتساوي 248 mA à la fin. دونك الى حدود اللحظه كنتمنى انني نكون شرحت مزيان ويكونوا هاد التمارين مفهومين. الى هنا غادي نكونوا سالينا التمارين ديال هذا الفيديو هذا وغادي نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. الى عندكم اي اقتراحات او تمارين بغيتوا الحل ديالهم خليهم لي في التعليقات. عباره عن صور ولا عن تمارين ولا كتبوهم ولا اللي بغيتوا خليهم لي في التعليقات ونتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله مع دوطخ
exercices et d'autres leçons. Merci pour terminer la vidéo et au revoir à la prochaine vidéo avec une nouvelle leçon. Merci.